عندنا محمد ومهند وخالد ومحمد الآخر. وإذا يعني تسمح لي وهي كلهم ذكور. أكيد. طبعا هذا يعكس واحدة من النقاط اللي بخصوص الشخير وانقطاع التنفس، أنه غالبا يأثر على الذكور أكثر من الإناث. طبعا كل المشاكل اللي كانت شخير وانقطاع تنفس ما عدا يمكن خالد هو اللي يسمى بالجاثوم. خالد الجاثوم يعيش شلل النوم يسمونه. إلى حد ما مختلف عن هو نوع من أنواع شلل النوم، لكنه الإشكالية أنه يكون الشخص عنده يعيش في مرحلة الأحلام لكن جسمه ما زال صاحي. جسمه صاحي والعضلات في وضع الشلل، بحيث أنه ما يقدر يتحرك لكن قاعد يشوف الواقع أمامه، فهذا يسمى الجاثوم. طيب ممتاز دكتور، قبل ما نجاوب على الأسئلة، كيف يصير انقطاع النفس وقت النوم؟ طبعا هي كلها تدخل تحت اضطرابات التنفس أثناء النوم، الشخير وانقطاع التنفس. هي كلها واحد، الشخير وانقطاع. الشخير يعتبر ضيق في مجرى التنفس. الانقطاع التنفس هو لما الشخير يتطور إلى مرحلة يكون هذا الضيق شديد ويؤثر على مجرى التنفس، فيصير عندك انقطاع تنفس أثناء النوم. لذلك اللي عندهم شخير دائما نقول لهم إذا كان شخير فقط، هذه تعتبر يعني نسميها الشخير الأولي، أو يعني تكون محدودة بمشكلة اجتماعية. لكن إذا كان الشخير معه أعراض نهارية اللي هي زي النعاس أثناء خلال اليوم أو الصداع الصباحي، مثل هذه النقاط تعكس أن هذا الشخير. صح والله دكتور، بعض الواحد يصحى من النوم يكون نايم كويس بس يحس إن راسه ثقيل وراسه يعوره، هل هذا معناته إنه ما كان نايم كويس؟ إذا كان نايم 6-7 ساعات وما زال يعاني من نعاس أو صداع صباحي، غالبا إذا كان عنده شخير فهو انقطاع تنفس أثناء النوم. سؤال صديقنا محمد شهراني يقول أنا أعاني من الشخير وانقطاع في النفس أثناء النوم. صحيح طبعا، وإذا تذكر سألته قلت كم لك فترة وأنت تعاني من هذه المشكلة، وقال عدة سنوات. وهذا للأسف اللي نشوفه في المجتمع، أنه ناس كثير تعاني من الشخير وانقطاع التنفس ويتأخر موضوع التشخيص. طبعا المرحلة الأولى يكون تشخيص بعمل تخطيط نوم، بعدها الخيارات العلاجية، يروح الواحد العيادة أو المستشفى وينام هناك عندهم يعني عشان يراقبونه. صحيح. يكون مركز اضطرابات النوم، بس السرير المستعمل يكون سرير مثل السرير فندقي، ما هو سرير مستشفى، عشان الشخص يدخل في مرحلة النوم. وفي خيار برضو أنه ينام في البيت باستعمال جهاز فقط الليلة واحدة لغرض التشخيص. ففي خيارين، يعني أنه ينام في المستشفى أو ينام في البيت. طبعا اللي في المستشفى أدق. بعدها ندخل في فترة أو مرحلة العلاج، وطبعا تتنوع الخيارات العلاجية باختلاف المسببات. ممكن محمد الأخير اللي اتصل وقال عنده جيوب أنفية، هنا بيكون أفضل حل عند دكتور الأنف وأذن حنجرة، لأن المشكلة جيوب أنفية. يقول لك يعني من الالتهابات، يعني موضوع شوي مرضي. صحيح. فهنا دكتور أنف وأذن حنجرة ممكن يستعمل بعض البخاخات اللي حل احتقان الأنف، لكن أحيانا تكون الأسباب تراجع في الفك السفلي، فهنا طبيب الأسنان يعني ممكن يساعد. ممكن نقول أن الشخير أو انقطاع النفس يكون له بعض يعني نسميها بعض العيوب الخلقية بسيطة، يعني مثلا فك الأسنان. صحيح. انحراف الحاجز الأنفي، وأحيانا تكون مشكلات في مثلا السمنة، يعني ما يكون صح صادق، أكثر اللي يشوفهم كذا يكونوا يعانون من وزن عالي. صحيح. فغالبا عند الذكور لأن الدهون تكون في الرقبة، فهذا يسبب يعني قصدك دكتور أن السمنة في الجزء العلوي في جسم الإنسان هذه ممكن أن تسبب برضو انقطاع النفس، هذا في ناس تشوفه ما هو سمين بس يعني عنده في رقبته صدره هو اللي يكون فيه الدهون متكتلة هنا، ممكن هذا يكون سبب؟ صحيح. لذلك الذكور أكثر من الإناث، لأن السمنة عند الذكور مختلفة عند السمنة عند الإناث. فالسمنة عند الذكور غالبا تكون في الجزء العلوي من الجسم، وهذا اللي يأثر على موضوع انقطاع التنفس. فهذه مثلا أحد الأسباب اللي هي السمنة. ومثل ما ذكرنا العيوب الخلقية، أحيانا النوم على الظهر. النوم على الظهر طبعا واحدة من أكبر الأسباب لانقطاع التنفس، فننصح الشخص بأنه ينام على الجانب اليمين أو اليسار علشان فقط يساعد في تقليل ضغط اللسان على مجرى التنفس. ممتاز. طيب دكتور، السؤال اللي سأله يعني هذا عرفنا أسباب الشخير وعرفنا انقطاع النفس، وأيضا طرق التشخيص. إذا عرفنا شخصنا هذا الرجل زي ما قلت أنت، يا ما ينام في العيادة أو في المستشفى، أو أنه يركب جهاز في البيت ويكشف. طيب يبي يتعالج، كيف هي طرق العلاج؟ إذا قلنا قسمنا معروف أنه يحاول أن ينزل وزن. صحيح. طيب طبعا الخط الأول للعلاج عند طبيب النوم،
التشخيص بيساعد في تحديد وين المشكلة، هل هي في الأنف أو في الفم أو في مثلا زي ما قلنا السمنة. غالبا الخيارات العلاجية منها جهاز اسمه جهاز السيباب، وهو جهاز أكسجين بحيث أنه يترك مجرى الهواء مفتوح. هذا خيار غير جراحي. الخيار الغير جراحي بس هذا الجهاز حيصير معي على طول يا دكتور؟ يس، هذه ممكن واحدة من عيوب جهاز السيباب، انه نجد ان المراجع ما يلتزم فيه، يعني صعب انه يكون معه جهاز اكسجين، وهذا تصور الصعوبة في هذا الخيار. لذلك في خيار اخر هو تركيبة توضع على الاسنان، تلبس فقط اثناء النوم، تساعد في وضع الفك السفلي، بحيث ان الفك السفلي يكون الى الامام، فتعدل موضع الفك السفلي ويكون مجرى الهواء مفتوح. هذه الخيارين تعتبر خيارين غير جراحية، اللي هي جهاز السيباب وتركيبة الأسنان. ممكن بعدها يعني نناقش الخيارات العلاجية الجراحية، اللي تكون عن طريق دكتور الأنف وأذن حنجرة، أو عن طريق جراحة الوجه والفكين. كلها تعتبر خيارات جراحية. الشيء الجيد فيها أنها إن شاء الله يعني تكون فعالة، على قولتهم يعني فعالة وديفينيتيف، يعني بعدها المراجع إن شاء الله ما راح يحتاج إلى أي تدخل. فهذه هي الخيارات الغير جراحية. طيب دكتور، بعض احنا نشوف الأطفال يعانون من هذا الشيء، هل يعني في عمر معين للشخير وانقطاع النفس؟ شكرا على السؤال. فعلا موضوع الأطفال مهم جدا، لأنه هرمون النمو يكون في أفضل مستوياته في فترة النوم. فإذا كان في شخير أو انقطاع تنفس عند الطفل، هذا يؤثر على النمو لدى الطفل بشكل كبير. فللأسف يعني تجد مشاكل كثيرة في النمو كان بالإمكان حلها عن طريق دكتور الأنف وأذن حنجرة لحل موضوع الشخير عند الطفل. فإذا كان عندك طفل يعاني من شخير، مهم جدا أنه يفحص عن طبيب أنف وأذن حنجرة. ممتاز دكتور. ذكرت قبل الفاصل أن الواحد إذا ما عالج هذه الأمور اللي يعاني منها، ممكن هذا يؤدي إلى أمور يعني تكون معقدة أكثر. مثل إيش؟ صحيح. طبعا إذا حصل انقطاع التنفس أثناء النوم، ينخفض مستوى الأكسجين في الجسم. كل خلايا الجسم تحتاج أكسجين، فإذا انخفض مستوى الأكسجين للأسف جميع خلايا الجسم تتأثر. مثل ما يقولون من زان نومه زان يومه. ليش؟ أكيد. لأنه إذا نومك ما كان كويس والأكسجين اللي يدخل في جسمك في مرحلة النوم قليل، إذا كان قليل راح يأثر على كل خلايا الجسم، جميع خلايا الجسم بلا استثناء. فللأسف إذا انخفض مستوى الأكسجين أثر على المخ. المخ هو اللي بعد الله يساعد الشخص في أنه يتجاوز مرحلة انقطاع التنفس أثناء النوم. فهذا ضغط أو جهد عالي على المخ، لأنه في مرحلة النوم مفروض المخ يكون في ذبذبات معينة بسيطة، فهذا يستهلك جهد من الدماغ أنه يصحي الجسم لأنه يتجاوز مرحلة الانقطاع. هذه نقطة على المخ. على القلب مثل ما قال الأخ محمد، أنه يحس أنه يهرول، كنا كان تعبان وكان مسوي مجهود. فهذه خفقان القلب اللي يصير أنه إذا حصل انقطاع تنفس تنخفض نبضات القلب إلى مستوى الأربعينات، وبعدها مع مرحلة الصحيان تزود إلى مستوى الثمانينات. فتخيل هذا يعني التذبذب الكبير اللي يسبب فعلا خفقان في القلب. فللأسف انقطاع التنفس وجد أنه يصاحب ارتفاع في نسبة جلطات المخ أو جلطات القلب، يأثر على الأنسولين للمصابين بالسكري. فيعني أنا ممكن أجلس كل يوم أتكلم عن المشاكل اللي ممكن يؤدي فيها إذا الواحد ما عالج هذا الموضوع. حتى طيب. تزيد السمنة برضو. طيب دكتور أنت ذكرت أن يعني أغلب المتصلين رجال. صحيح. يعني معدل انقطاع النفس عند الذكور أكثر من الإناث قبل عمر 50 سنة. بعد هذا العمر تكون النسبة متساوية عند الجنسين. هل هذه المعلومة صحيحة؟ صحيحة. هو طبعا السبب فيها أنه بعد سن اليأس ينخفض مستوى الاستروجين عند النساء وهو هرمون الأنوثة. وطبعا وجدت بعض الأبحاث أنه هذا الهرمون له عامل يحمي من انقطاع التنفس. فإذا انخفض مستوى الاستروجين أصبح النسبة متساوية بين الذكور والإناث. فبعد عمر 50 فعلا تصبح متساوية. طيب دكتور، إذا تكلمنا عن يعني انقطاع النفس أو الشخير، متى تقول وقت لا أنت فلان لازم تروح تكشف، بغض النظر يعني إذا كان الشريك يعني هو صحيح. اللي يقول أزعجني، لا متى ما يكون مضر أو خلاص لازم الآن يروح يشوف له حل جذري؟ طبعا نسأل أول شيء، هل يكون عندك صداع صباحي؟
هل فيه نعاس أثناء اليوم؟ تنام 7 ساعات ولسه تقوم تعبان. جفاف في الفم كبير والصداع والنعاس وممكن اللي يروح لدورة المياه الله يكرمك أكثر من مرة خلال فترة النوم. هذه كلها تعكس أنه فعلا الشخير أثر على الجسم على مستوى الأكسجين، فيحتاج يعني زيارة لطبيب النوم. ممتاز. دكتور، اللي يعانون من الشخير أثناء النوم هل بحياتهم تكون مؤثرة؟ يعني مثلا لو أقعد مع واحد أقول والله هذا يعني أكيد أنه يعاني شخير وقت النوم أو من هذا القبيل، ولا أنه مثلا إذا جي يسوي مجهود رياضي هل ممكن أنه هذا يأثر عليه؟ هو يأثر أكيد على جودة الحياة. بدأ من نقطة مثلا أنت ما تفضلت نقطة الانزعاج، المشكلة الاجتماعية، لكن إذا كان يأثر على تنفسه خلال اليوم لا، كشخير بالحاله يعني. دكتور، أنا يعني معلش أنا عندي تحفظ شوي على بعض الوصفات أو الناس اللي يقولوها في الواتساب وسووا كذا وفعلوا كذا، مو يعني تقليلا في الطب الشعبي، لا، بس ممكن تكون الحالة مختلفة من طفل لآخر. صحيح. فاللي يتكلم عنه طلال الحلول اللي ممكن تصير لأبنائه. طيب، في موضوع اللحمية مثلا، ترى مع الوقت أحيانا اللحمية تنكمش فيتحسن الشخص حتى بدون أي تدخل علاجي. التضخم ممكن يكون التهاب يا دكتور؟ أحيانا يكون طبعا صار في تضخم يزيد من احتمالية أنه يكون عندك التهاب، لكن هي النقطة أنه أنت مثل ما ذكر عنده طفلين 5 و7 سنوات وكلهم يعانون من الشخير، وطفل عنده تضخم لوزتين، ففعلا مهم أنه يشوف طبيب أنف وأذن حنجرة. المشكلة غالبا تضخم اللوزتين، بسيطة تتوقع، وشيلتها بالعكس تساعد في تكون النمو للوجه، لأنه الشخص أو الطفل إذا كان عنده تضخم اللوزتين يصير يتنفس من فمه، فإذا تنفس من فمه يصير عنده الشخير، وهو في مرحلة نمو الوجه ينمو بشكل طولي، لأنه دائما خلال نومه أو حتى ممكن خلال يومه التنفس من الفم، فيأثر على نمو الوجه خاصة في هذا العمر، يعني قبل عمر 11 سنة. إذا كان شخص يتنفس من فمه يأثر على النمو الوجه. فصراحة مهم أنه يزور طبيب أنف وأذن حنجرة، يكون هو الخط الأول للعلاج ليس الطب الشعبي. وموضوع الوقت هنا مهم، كل ما تأخر للأسف ترى كل ما يأثر على نمو الوجه. ممتاز. في سؤال هنا جاني واتساب البرنامج يقول أنا بعض الأحيان أصحى من النوم حلقي ناشف مرة، حتى لدرجة أني ما أقدر أني أبلع ريقي لأنه يكون مرة ناشف. شخير، هذا غالبا مشكلة الشخير، يصير الشخص يتنفس من فمه يصير في جفاف في الفم. طبعا للأسف صح، ما يقدر يسكر فمه ولا يقدر حتى يبلع، ناشف جوا مرة الحلق يكون. لأنه طبعا الشخير يخلي الأنسجة دائما ناشفة. طيب دكتور، في مقولة تقول أن إذا شفت واحد يشخر وهو نايم معناته أنه كان تعبان مرة وداخل نوم عميق مرة، معناته حتى يقول لك والله شوف هذا فلان والله شكله تعبان مرة، شوف يشاخر وهو نايم. هل هذه معلومة صحيحة؟ طبعا إذا كان الشخص في العادة ما عنده شخير طبيعي بسبب الجهد العالي خلال يوم معين مثلا، أو بسبب الزكام أو احتقان الأنف يكون عنده شخير في أيام معينة، وهذا جدا طبيعي ولا يتطلب يعني علاج غير علاج مثلا احتقان الأنف إذا كان عنده احتقان في الأنف. لكن إذا كان هو عادة يومية سواء كان مجهد هذاك اليوم أو غير مجهد، هنا هذا اللي هو الشخير الأولي اللي نتكلم عنه. طيب، سؤال عن طريق واتساب البرنامج يقول السلام عليكم، يوجد أدوات تباع في المواقع مثل قطعة توضع في فتحات الأنف وكذلك مشد من تحت الفك إلى فوق الرأس، هل هذه فعالة؟ طبعا المشد هو يقصد في زي الربطة، يعني على يكون زي الحجاب، تساعد في انه الشخص زي الحجاب، تساعد في انه الشخص يكون فمه مغلق. طبعا ابغاك تتصور انه الشخص في البدايه ليش يتنفس من فمه وهو نايم؟ بسبب مشكله في الانف. اذا سكرت الفم بهذا الشكل قطعت كل شيء، انت سببت المشكله في كل مجرى تنفس الانف والفم. ف يعني بعض الممكن اللي هي ذكرها اللي توضع الانف ممكن تكون مفيده، لكن لا يستعملها فقط بشراء من المواقع بدون ما يشوف طبيب. أنا صراحة أنصح على الأقل في موضوع التشخيص، لأنه إحنا نتكلم على موضوع له عدة مسببات وفي عدة علاجات، اللي يساعدك في اختيار العلاج المناسب والمشكلة المناسبة هو الطبيب، سواء طبيب النوم أو طبيب أنف وأذن حنجرة. ممتاز. جاني هنا يقول أنا عندي طفلة عمرها 3 سنوات تعاني من الشخير وانقطاع النفس أثناء النوم، ومما يضطر أني أتابعها طول ما هي نايمة.
طبعا للأسف هذه مثل النقاط اللي ذكرناها سابقا. مهم زيارة طبيب أنف وأذن حنجرة، ويعني وهنا تكمن صراحة مسؤولية الأهل في أنه الطفل في هذا العمر قبل عمر يعني 14 سنة إذا كان في أي علامات شخير أو انقطاع تنفس مهم زيارة طبيب أنف وأذن حنجرة. ممتاز. في عندي سؤال ثاني، يعني الأسئلة بدأت تجينا هنا في البرنامج. يقول أنا أسوي بعض الأحيان إذا جيت أسوي مجهود رياضي في النادي أعاني من انقطاع نفس وتعب مرة قوي لدرجة إني أوقف المجهود الرياضي اللي قاعد أسويه. طبعا يقصد انقطاع تنفس خلال اليوم. خلال اليوم يعني هو قاعد يسوي التمرين يتعب وينقطع النفس عنده ويوقف خلاص يقعد ما يقدر يكمل. يعني إذا كان يعاني من زيادة الوزن أو شيء غالبا هنا يحتاج يراجع دكتور الصدرية، وهو موضوع يمكن غالبا إذا هو يعاني من هذا الانقطاع فيعكس يعني في تبعات يعني أكيد ولها تبعات، وهنا دكتور الصدرية ممكن يساعده. ممتاز دكتور. احنا تقريبا يعني والله قاعد تجينا أسئلة كثير لأهمية الموضوع، ودنا نناقش الموضوع مرة ثانية، وأكيد مستمعين ومشاهدينا ودنا نتكلم فيه مرة ثانية لأهمية. في اتصالات كثير قاعد تجيني ورسائل كثير قاعد تجيني، ووقت البرنامج يعني خلاص على نهايته. لكن دكتور خلال يعني دقيقتين نصيحة توجهها لمستمعي جدة حياتك في كل الثلاث محاور تكلمنا فيها: اضطراب النوم وانقطاع النفس والشخير. طبعا ممكن في من ناحية اضطراب النوم واحدة من أهداف صراحة هذه الحلقة اللي أشكركم عليها اللي هي زيادة الوعي بالنوم وأهمية النوم وصحة النوم. أخوي وهيب فيه تقريبا أكثر من 70 اضطراب نوم. مهم أنه الشخص متى ما وجد أنه يعاني من مشكلة في النوم أو أحد يعرفه يعاني من مشكلة في النوم أنه ينصحه بالتوجه إلى مركز اضطرابات النوم، مثل ما في طبيب للقلب أو طبيب للمخ في طبيب نوم. الآن في طب للنوم. صحيح. واحدة من أهداف الرؤية يعني من أهمية النوم صار في له طب. أكيد، ولدرجة أنه أحد من أهداف الرؤية اللي تحت جودة الحياة تدخل تحت عنوان طب النوم، لأنه أنت تقدر ثلث حياتك نايم. إذا هذا الثلث سيء للأسف بيأثر على الثلثين الباقية. واحدة من المشاكل اللي أيضا نواجهها هي تأخر تشخيص لاضطرابات النوم عند الأشخاص. ممكن بعض الاتصالات اللي جتنا قالوا أنه يعانون من اضطراب النوم لمدة تقريبا 5 سنوات. لكن هذا التأخر في التشخيص له تبعاته على صحة الجسم. فأنا يعني دائما يا دكتور يعني نسمع احنا مثلا المدرب في النادي يقول تبغى جسمك يزين، تبغى يبان اللياقة عليك لازم تنام كويس. اللي يشتغلون في وظائف كثير يقول لازم تنام كويس عشان تقدر تركز. اللي يدرسون لازم تنام كويس عشان تقدر تركز. هالدرجة أهمية النوم في حياتنا؟ يس. نوم كويس بمعنى مدة وجودة، بحيث أنك تنام أكثر من 6 ساعات، وبرضو أنه تكون هذه جودة النوم مهمة. 7 ساعات وفيها انقطاع تنفس للأسف فائدتها الجسمانية لا تتجاوز مثل ساعة نوم صحي. فمهم المدة والجودة، البعد عن السهر. مشاكل التدخين أحيانا برضو تأثر على النوم وجودة النوم. الأكل المتأخر، استعمال الجوال قبل النوم، السطوع الناتج عن الجوال قديش يأثر على هرمون الميلاتونين اللي يساعدك في الدخول في النوم. هذه كلها نقاط تعكس يعني أهمية النوم وبعض التفاصيل اللي تساعدك في الحصول على النوم. دكتور احنا اليوم تكلمنا عن انقطاع النفس والشخير، لكن النوم بشكل موسع أنا إن شاء الله ودينا نتناقشه في حلقة قادمة إن شاء الله بشكل موسع. يسعدني ويشرفني. الدكتور سليمان السيد، استشاري في علاج اضطرابات النوم والشخير وانقطاع النفس، شكرا لك، شكرا لوجودك معنا.